واحد، زوج، ثلاثة، أربعة. من 2009 on se déplace avec l'équipe nationale. بهدلونا مع السلطات الهولندية. قال لك بعثي لنا هذا وقول لهم خرجوهم من ال tribune، خرجوهم plutôt من ال tribune، نحلم بال tribune، خرجوهم من l'hôtel. Alors حنا جزائريين مناصرين ماشي من اليوم. يا سليم aussi, tu fais un coucou Salim, fais un coucou, fais. Voilà, donc on nous font sortir sans raison. محترمين، ها لابسين محترمين، كنا قاعدين هنا نستقهواو. Voilà، يخرجوا غير les Algériens. اسمعوها، شوفوا الناس، c'est un lieu public خاوتي، هذا c'est un lieu public، يخرجوا غير les Algériens باش تعرفوا كيفاش راكم مبهدلين بولاد الجزائر. وحنا جايين من طرف الدنيا مخلي الناس واحد للجزائريين في براقي ما شاء الله واستقبلتهم، وحنا جينا باش نستقبلوهم. هذا هو بالذات. نحيدك نحيدك، ما توشينيش، بالك توشيني، بالك توشيني. راني خارجه خاوتي، احتراما برك la sécurité تاعنا، parce que هما مساكن عندهم des instructions. حنا on va sortir باش يكون الشعب الجزائري يكون على بالو instructions جاية من عند صادي. انا كي نحب نشوف les joueurs tellement حمير في ريستان مخلونا نطيحوا. انا كل سمانه راني في بلاد نروح نتصور مع joueur، مع فيديو. شوفوا هذا، ما نعرف كاع منين جابوه. شوف شوفوا هذا اللي يزعق فينا. هذا هو باش الشعب الجزائري يكون على باله. هذا كي قلت لكم باللي الفريق الوطني اصبح ملكية خاصه، اصبح ملكية خاصه. بيتكو بيتكو. ما نقدمش لهم انا خويا، انا ما نقدمش لهم كاع، ما تكسرش راسي. انا كي نحب نشوف les joueurs tellement حمير في ريستان مخلونا نطيحوا. انا كل سمانه راني في بلاد نروح نتصور مع joueur، مع فيديو. شوفوا هذا، ما نعرف كاع منين جابوه.